ريدي شو عندنا بالسعوديه في الاجتماع الاول شك انه في غير ما اتوقع انت طلعت لك التنفس ما ينفع عن طريق الجلد. والله شكله مريض. والله دق على الشرطه. هذا ناس سجلوهم. شوف هذا مصاب كورونا. ما ادري اتوقع ان هذول اللي ماتوا. تخيل عدد سكان الصين مليار و300 مليون شخص. كيف يتحكم فيهم؟ تعزيزات تقام في الصين والسعوديه سحبتها. قالوا المرجع الطاقم سيدخل الى هذه الطائره هل وصلت حكيم طلب الامن اجراء سيتم الفتهم سيدخلون الطائره السعوديين. الو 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 عبد الله عبد الله الو عبد الله تسمعني؟ عبد الله تسمعني دورتين اوكي بس وانت عبد الله يبيك عزت هذا البيت تكتيكال حلو. والله انت هو هي هلا عبد الله انا عندي واحد يتفسح ما بس عمر يا اخوي تبي اجيك انت الحين بس صح؟ عندي بس جست ملكي ايوه عبالة تتملك اخشى تستعد قدامي ناس اصبر عندي فوق البيت راح واحد راح وياي عندي ما عليك ثاني نط يا عمري يا اخوياي البومبا الذهبي اوكي زين فتح عبد الله عندي كتب شيء قال عندي راح نوك واحد نوك اوكي عندي ناس واحد نوك ترى ها عند خوينا
قنابلك هذه قنابل نفس. انا براس ترى عندي 6 بنفسجي، عندي 6 ذابح. روح اخذه. او احجز لي اوكي، اخذ اذا هيلتي. لا تعطيني الا لما تهيل. شوف اخذ 6 بنفسجي ذهب اقصد. لا تهيخوني. اسحب. ذاك بعد ثاني ترى، ها انتبه. جد اخذ بطاقتي يا عمري يا رجال. خذ بطاقتي. خذها وخذ لي شتقن ذهبي اوكي مالي. خذ حق خوينا بس لا تقطع على طول. انا وياك نروح بعيد وعطني اياه اوكي. تعال الشتقن الذهبي جيب لي تكفى اسطورتي بس. المهم روح هيلني. ضبطني عاد، ضبطني بطاقات. اول شيء عطني شتقن ذهب اول شيء هيله، بعدين نروح انا وياك بعيد يعني شوي عشان ما ياخذه وعطني اياه. كم كيلو انت؟ 7 انت 4 انا 3. 10 يطلعون لك ادري يا اسطوره. انا 3 انا مت اتوقع يطلعوك. اذا مت يطلعونك صح؟ يطلعونك. يا رب انا وش انا اخيرا. ست ذهبي. طغت كل شيء. طغت كل شيء اوكي. طغت كل شيء. بروح اخذ سلاح، بروح اخذ لي سلاح يبصم من بعيد واجيك. لا تدرع. ارجع عبد الله. المشكلة ما عندي شيء، هذا المشكلة. يعني طلقة تتكل اذا هو محظوظ اي مسطول طلقة بس احكامه. هذا انه شيء مرة طاير. انا امسك سلاح برزه. طبعا انت في تمثال الا تمثال يا بابا امشي جاي. ارجع عبد الله ارجع. منوب بعدين موارد انا ما معي ماتيريال. انا بدون ماتيريال ما اقدر العب. اصلا كل الناس ما يقدرون. عبد الله خوينا طلع يمشي بالدرع معي. امشي خوينا عند خوينا امشي. انت تساعد في المقاتله وانا بروح عند خوينا بالضبط. انا بروح على الجبل عرفت. خوينا تحت. لحظة. لا اخر واحد. والله ما ادري. والله شلت سنين بتديسكو الثاني. والله ما اتذكره. والله جيم اسطوري جي. عبد الله قناتك بالخاص على طول بسرعة. ما عاد. يلا عطني شو اسمه. والله حرام كان اخر واحد كان يبيها في 200 بس مبني. والله جيم اسطوري. كم واحد بالبث؟ عطنا رسم قناتك. التلفون. بعطيك اشتراك ثواني. اشتراك. بس متأخر شوي. حيل والله. حيل والله.
ايه صوت يطلع طالعين شكلهم يطردون. ايش اللي طالعني؟ بتطير معاك. اذا جاء الباص ما دخلوني يعني خلاص. اذا وصل بالبث في اوكي. ولا دخلون.